من جديد حكم شطيبية. ما راح لكم كيف تعملوا السمسة. يلا نبتدي الفيديو. أول شي تحتاجون اللي هو شي تحطون فيه الغرام وشي تخلطوه بالسمنة. بعدين تحتاجون كنتينة تتحطوا داخل السمنة. كمية اللي سويتوها تحتاجون بس الورقة الخضراء بس باور كان. بعدين تحتاجون أنا راح أطلع أحط الغرام وأرجع أحط الغرام. خلصت مسك الغرام أي شيء راح تخلطوه ويحطوا مكان أيوة تقدر تحط ألوان بس أنا بالآخر شيء أحط ألوان. بعدين راح أضيف شوي من الحرص شوي سواء أنا أضيف شوي ما راح أحطها كلها فأحط شوي منها. بعدين راح أشوي يصير خفيف خليه راح يكون كذا شكله يعني ممكن تخلطوه في التصوير. ما عليكم منه بس خلطوه ما صار يزيد شكل جيد. سويت تخلطه ويحتاج شوي من البرسيل فراح أضيف شوية من البرسيل. بعدين راح تستعملوا إيديكم إذا بدكم تستعملوا إيديكم استعملوها بس أنا بستعملها عشان تكون يزيد شكل جيد. راح نحط شوي من البرسيل من الفستق شوي صغير نقدر نحط شوي برسيل صحيح. راح تخلطوا راح تخلطوا وبالعوض بس بعدين راح تخلطون. أصبح المزيج جدا اللي كنت أفكر فيه في الفيديو. أوكي اتمدد بس حاشيل هالكلمة خلاص وارجعها هنا أسوي نفس ما تشوفون. شكل جيد فريت أبيض يعني عجبني بس أنا ما أقدر أسوي كذا راح أحذف كذا عشان ولازم تحطوا المكان جاف والمكان بارد تسوي شيء حدكم. أول شي هاي سويت منها وثاني شي بعد سويت فيديو عنها بس ما أدري ليش ما طلعت سكن إن شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسوا سبسكرايب